الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنكملوا الدرس اللي شفنا الحصة الفايتة. غادي نحاولوا نزيدوا بعض لي زوبيراسيون على هاد لا فاكتور. دونك اول عملية قلنا نحاولوا نرجعوا هنا نافيشيو غير لا دات بلا لور. دونك جو سيليكسيون هاد لا كاز بوطون دروا وغادي نمشي لفورما دو سيلول وغنحتاجو هنا بالنسبة للنومبر عندي هنا بيرسوناليزي وعندي هنا جي جي ça veut dire les jours MM AA et heure minute. ناخدو حنا غير جي جي MM et bien sûr les années. Donc غادي نلقاهم ici voilà JJ MM et les années وعندي هنا plusieurs formats. Je clique sur OK وغادي نلقاو لا دات ديالنا bien sûr فيها غير les jours les mois et les années. La question اللي غادي نشوفو كيفاش نافيشيو يعني الا بغينا نديرو اون ريشيرش افيشيو باغ اكزومبل لي ديزينياسيون اللي كينتهيو ب لا فالور اس. في هاد الحاله هادي غنسيليكسيونيو لا فاكتور ديالنا وغادي نمشي vers trier et filtrer وغادي نبرك على filtrer. لوrsque جو كليك sur filtrer غادي نلقى هنا واحد لي بوطون اللي تزادو في لونطيت ديال لا سيلول ديالي. دونك ça veut dire je peux réaliser un filtre ou une recherche يعني sous forme ديال un filtre على soit référence soit désignation على la colonne librite. دونك الا مشينا لديزينياسيون غنمشي لهاد البوطون دونك غنقول له بحال دابا بغيت نافيشي كو اللي عندهم السميه طابي دونك جو بو ديسيليكسيوني كلشي ونحاول نسيليكسيوني غير طابي اي جو كليك سور اوكي وغادي نلقى كو لا لين وكاين عندي هنا واحد ان فلتر. مي الا بغيت كما قلنا ناخدو غير لي زيليمون كي سو تيرمين باغ اس. اذا غناخدو هنا ان فلتر او لا ان ترياج باغ بيرسوناليزي. دونك بيرسوناليزي دونك هنا غنقول له دونك هذا سي le triage. Donc غنمشيو vers afficher بعدا tout. Je valide par OK et après غنرجع vers filtre textuel. Voilà عندي هنا est égal et différent comme se termine. Donc هنا بغينا se termine اللي فيها تالي اس. دونك هنا غنجي se termine et غنبرك على الحرف ديال اس في الكلافي et je valide par OK. وغادي نلقى لي تابي et لي سوري. دونك الاخرين ils sont désélectionnés. بغيت نبينهم كاملين غنمشي لهاد لو فلتر ديالي وغنقول له سيليكسيوني تو اي جو كليك سور اوكي وترجع لي لا فاكتور عادي. ميم شوز الا بغينا مثلا اللي عندهم ريدكسيون ايت ايغال او لا ديفيرون دو زيرو دونك غنمشي لريدكسيون وغنختار فلتر نيميريك. دونك نلاحظوا هنا اوليو دو تكستويال لان هنا بالنسبه للديزينياسيون كانت ديجا عندي ان تكست مي ايسي عندي دي نيميرو. دونك اوتوماتيكمون فلتر نيميريك كاين عندي ايت ايغال اي ديفيرون دو. دونك كاين سوبيريور مي حنا غادي نحتاجو اي ديفيرون دو اي جو كليك سور لو كاركتير او لو نيميرو 0 جو فاليد باغ اوكي وغادي نلقاو لي ريدكسيون اللي هما ديفيرون دو 0 كاينين 3. اي ميم شوز بالنسبه لي زوتر اوبيراسيون. مثلا بغينا نشوفو لي ديزينياسيون كي كونتيان اون لتر. دونك نرجع بعد هاد ريدكسيون نرجع نورمال نقول له سيليكسيوني تو اي اوكي. مثلا كي كونتيان لا لتر ان لو كاركتير ان نمشي لديزينياسيون وغادي نمشي فيغ فلتر تكستويال وغادي نلقى كونتيان. جو كليك سور كونتيان اي ميم شوز لا توش ان دو كلافيي اي فاليدي باغ اوكي. غادي نلقاو ثلاثه د لي زيليمون اللي فيهم le caractère n. Et en même temps, je peux réaliser deux filtres en même temps. بحال دابا هنا désignation اللي فيهم n et en même temps un des réductions différentes de 0. Donc غنجي لهنا وغادي نمشي filtre numérique وغادي نلقى différent 2. Donc عندي هنا ثلاثه د لي لين et après lorsque je tape 0 et je clique sur OK donc غادي يبين لي غير جوج.
Ça veut dire عندي هنا filtre في désignation et un deuxième filtre في réduction. الوغ الا بغينا نحيدو هاد لو فلتر باش ترجع لا فاكتور عادي نعاودو نفس العمليه. دونك غنمشي لهنا فلتر تريي اي فلتري وغادي نحاولو نبركو على فلتري سامبل كليك. دونك لا فاكتور ديالي رجعت نورمال. العمليه الثانيه اللي غادي نشوفو هو كيفاش نكرييو ان غراف. دونك ولكن بالنسبه لان غراف بغينا نبينو فيه غير باغ اكزومبل لي ريفيرونس اي سوم ا بايي. اذا شنو خصني ندير؟ جو دوا سيليكسيوني هاد لا كولون اللي فيها ريفيرونس اي سيليكسيوني لا كولون اللي فيها سوم. دونك مي هاد لي كولون متباعدين. دونك جو سيليكسيون لو بروميير وغنبقى بارك على كونترول وغنسيليكسيوني دوزيام. دونك بهاد الطريقه يمكن لي نحتفظ على لي سيليكسيون اللي هما متباعدين بهاد الشكل هذا. نعاودو العمليه. دونك جو سيليكسيون بروميير كولون، جو relâche la souris, je clique à la contrôle et je sélectionne la colonne ديال الصوم. Je relâche le contrôle وغنمشيو vers insertion graphique. هنا غنلقاو un ensemble de graphes. دونك عندي هنا graphique كاين كولون كاين لين. نحاولو ناخدو في الاول سو فورم ديال كورب. دونك يمكن نختار ابارتيغ من هاد لي زوبجي او لا غنبرك على هاد البوطون وغادي يعطينا ان انسومبل دي غراف او لا ان انسومبل دو موديل. ناخدو مثلا لي كورب وي باغ ديفو هادي لا كورب كي باغ ديفو اي جو كليك سور اوكي. بهاد الطريقه غادي يعطينا اون كورب كي كونتيان في لي كولون qui contient c'est les valeurs ديال somme à payer وفي لي لين عندي لي ريفيرونس. دونك ريفيرونس سي 15 او لا. الا ما بغيتش لي ريفيرونس يمكن لي نعطيه لي نون دي برودوي. دونك انيل لوبيراسيون. Je sélectionne la colonne ديال désignation et je clique sur contrôle et je sélectionne la colonne ديال somme à payer. et même chose غنمشي لانسيرسيون وغنختارو type de graphique وغادي نختارو باغ اكزومبل كورب اي جو كليك سور اوكي. وغادي نلاحظو عندي هنا هما لي زورديناتور جوسكا بوات داليمونطاسيون وهنا عندي لا كورب. صافو دير لا فالور لا بلوز إلفي هي ديال لي زورديناتور اللي هي 25200. والى الدرس المقبل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.